بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني السلام عليكم. عندنا l'échappement هذايا نتاع التيفون، تيفون بياجيو. عندنا الجعبة هذيا باش نبدلوها. شوف كيفاش سوست، هو مازال نظيف بالقدا، نبدلوه الجعبة، ما نخسروهش ما نخسروهش. نجيو للجعبة هذيا، فما جعبة هذيا نخدموها. هذه فما شكون يخدم لنا فيها، اللي يحب معناتها حاجته بالجعب ينجم يتصل بينا. الكعبة على 7000 8000 سومها حاضرة، ويجي يقص ينحي المصدد الكل هذايا الفاسد. فيه l'essence عمل explosion من الداخل. باهي، هذه الجعبة القديمة نحيناها، نشاهدوا فيها كيفاش مسوسة كلها، عوضناها بهذه، ما خسرنا شيء. نجمو نعملو soudure من قدام. voilà، soudure منا و soudure منا، وفاء يولي عندنا échappement نظيف بعيد، جعبة بالقدا متقونة. والسلام عليكم.